يلا عرفينا بنفسك وقولي لنا عامله ايه. اسمي جانا إيهاب من فصل 6 تاني. عاملة مصهر للناس اليدوية. دي القوة ودي نقطة الارتكاز والمقاومة الحاجة اللي أنا بقيسها. دي عباره عن ايه المكنسه اليدويه؟ رفع من النوع السادس. برافو عليكي. عاملة المكنسة المغناطيسية. دي بتشفط الحديد بدل ما تكنس التراب. بتشفط مثلا الدبابيس المسامير الحاجات الصغيرة اللي احنا ما بنقدرش نشوفها. حلو قوي، جميله. يلا عرفينا بنفسك. عاملة شاكوش رافعة من النوع الأول. اسمك ايه؟ اسمي جانا محمود من 6 تاني. عاملة شاكوش ديت رافعة من النوع الأول. ديت نقطة الارتكاز. فين نقطه الارتكاز؟ في النص. وديت القوة والمقاومة. برافو عليك. المقاومه بتيجي منين؟ المسمار المسمار اللي بتدقيه. هو المقاومة. برافو عليك، حلوه قوي، برافو عليك.